متابعينا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما شفتوا متابعينا الكرام، اليوم تنتواجدوا عند الاخ بوجمعه مضيفنا. حنا واحد المجموعة ان شاء الله غادي تشوفوا. كاين ام حليمه، كاين خويا عبدو كواف، وكاين كذلك سفيان الفقيه الصديق، راكم تتعرفوا سفيان. واليوم متابعينا، بوجمعه خويا قال لي لا بد ما غادي نعيط لكم، واختي رابحه حتى هي كذلك قالت لك اودي غادي تجيو عندنا، حنا عارضين عليكم. وكما شفتوا متابعينا، ولات واحد الصداقة تجمعنا حميمية وصداقه يعني مبنية على الصح مع الاخ بوجمعه وكذلك مع الاخ عبدو، اللي اصدقاء، اش غنقول لكم، اللي ما ننساش الفضل ديالهم ثاني عليا. إن شاء الله. بطبيعة الحال تينوروا الراي العام، تينوروا مرحبا بك الجمهور أخويا حسن. ديالنا، تينوروا المتابعين ديالنا، تينوروا كذلك المستمعين ديالنا. دائما داك الشيء تيقول لكم الاخ بوجمعه والاخ عبدو راه من منبع ديال السي حسن. لاله رشيده، مرحبا بك. مرحبا بك رشيده. يا سي مقدة ولا شوية ولا؟ الحمد لله على كل حال، وتحية للمتابعين ديال العائلة تي في. نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. يعني مرة أخرى كتشوفونا مع اختي رابحة وخويا بوجمعة، والهلا يخطيهم. يمكن من بعد الله سبحانه وتعالى يعني العائلة الثانية عندي إن في شاء هاد الله. مرحبا هاد رشيدة، البلاد مرحبا. هذه. يعني كما كتشوفوا انا حدي دارنا، يعني الله سيدي يخليك. عندي ولا في ازرو، يعني الدار الوحيدة اللي كنتلجأ ليها وهي اختي رابحه، يعني ولات بيني وبينها واحد الصداقة الحمد ونسيت لله. حنان، حنان دابا يهاجموا يا صاحبي. حنان. نسيت حنان، فكرني يا بوجمعه. يلا زيدوا، مرحبا ولات بكم. واحد الصداقة بيني وبين رابحه، والله يدومها علينا يا ربي. يا ربي، امين اختي رشيدة. وكنشكرها بزاف بزاف، الهلا يخطيها والله يكبر بها، وان شاء الله نتمنى يا ربي تدوم هاد الصداقة ونفرحوا معاها ومع عرفتي علاش بنياتها. بوجمعه خويا ما تنحافظوش على الصداقه؟ ما عرفتش علاش. ضروري الصدقة انا رشيدة. بوجمعه غادي نضرب الجزائرية وغدا بوجمعه نضربك ولا؟ رابحه. اجي شوف اش كيقول عز. واش هاد زيدوا، مرحبا. مرحبا إيوا، خويا. الحمد الله لله. يستر يعني عليك. كقناة محبوبة، يعني مدة هذه حنا في هذه القناة ما عمرنا ما ضربنا في شي واحد. فعلا ماشي من أخويا. الشيم ديالنا وماشي من التربية ديال ام حليمة وبواحد داك الشيء الحوايج. اللي كاين. الحمد لله رباو وليداتهم على حسن المعاملة للغير، يعني ما بالك العائلة. يعني اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد هذا رسول الشيء اللي الله. كاين. يعني مرحبا بكم. ونتمنى كذلك السي بوجمعه من جميع المتابعين ديال رشيده ولا ديال تيتيش ولا ديال حفصة ولا ديال المحبوبة كامل انهم يتابوناو عند السي بوجمعه وكذلك السي عبدو، لان هاد الناس المتابعين انا وليت شكراً نحس أخويا. بهم عائلة ديالي. الله يحفظك أخويا العظيم حسن. من بعد العائلة اللي عندي. شكراً أخويا حسن. القرابة وبحكم الجوار وبحكم المدينة اللي تتجمعنا. دابا ان شاء الله تجي تشوفوا الطبق الذهبي واللي في هذه القناة المتواضعة وهذه القناة الشعبية ديال خويا بوجمعه. تفضلوا معنا كاملين. ربحة، الله يعطيك ربحة. الصحة خويا. تحياتي. مرحبا بك حسن. نسيت انا صاحبي، دابا يهاجموني دوك. حنان. حنان. حنان، مرحبا. لا لا حنان، مرحبا بك. كيفاش مرحبا أختي بكم. رابحه؟ ما شاء الله. الله يعطيك الصحه. هاد البيسان مهم حتى لهاد النهار عاد كثر. هذاك الشيء اللي كاين. هذه مده طويلة فاش كانت وعدتني اختي رابحه بالرفيسه، قالت لي يا رشيده انا بغيت ندوقك بالرفيسه ديالي، يعني إن شاء الله. اللي جات لينا الرفيسه يعني من ايادي كتار في الاسبوع ديال حفصة، كل واحد وباش كيتميز. اليوم غندوقوا ديال رابحه وردوا مرحبا. عليكم الاخبار داك واش الشيء اللي هي كاين. رقم واحد ولا جوج ولا داك الشيء اللي كاين. number 1، number 1. number 1. لا والله العظيم راه الفيسه بلديه اللي تيبان لي فيها ما شاء الله، يعني الشلوح راه معروفين بحال هاد المسائل، بحال بورماش، هما راه تيقولوا بورماش، وبحال الطعام بالحليب، يعني معروفين الشلوح بهاد الاكلات ما شاء الله عليهم. والهلا يخطي، راه كما قلت لكم المتابعين ديالنا راه ما عمرني دخلت شي دار في ازرو، يعني الدار الوحيدة اللي ولات واحد العلاقة بيني وبين اختي رابحه، واحد شكراً الصداقة رشيدة. اللي نحسبها يعني بحال قريبه ليا، وحده من خواتاتي. ايوا هذا ما كان المتابعين، الله يعطيك الصحة مرة يا أخرى. ربي امين. عطيو كلام. حنان، مرحبا بك. في القلب وحق الله، ماشي زعما غير في الفيديوهات ولا ديما راكم في القلب. ومن هاد واحد la vidéo مشاركين الطعام، مشاركين. من هاد la vidéo كنقدم واحد التحية للحاج والحاجة الوالدين ديال اختي رابحه، نقول لكم واش ما شهيناكمش في هاد الطبق. نيشان. العقبة ما يجيو إن غدا شاء تشوفي الله. الحاج جاي. غدا تشوفي الحاج. والعقبه ما يجيو ان شاء الله. إن شاء الله. يعني الانسان راه الوالدين هما كلشي. هذاك راه الشيء ما اللي كاين. كاينش ما رضا الوالدين هو كلشي في الدنيا. هذاك الشيء اللي هذا كاين. ما كاين. حنان، تنتي راه جيتي، مرحبا بك. ربي يخليك. مرحبا صراحة تنجي تيكبروا بينا. الله الدار يخطيك. الكبيرة والله الا مرحبا. كنشكرهم بزاف. انا قلناها لك دارك هذه نهار ما يكونش حسن ورشيده. سي حسن مرحبا بك برماش واش خويا بوجمعه شكرا لك انت اختي رابحه. الله يسلمك الله الله يعمرها. يسلمك. وكما قلت لكم يعني عائلة محافظه، الله لا عائلة يخطيك. تشرف، عائلة مصداقيه. الله يسلمك. لا، والله العظيم بوجمعين المصداقية الله يسلمك. هو عبدو المصداقية التامه. الله يسلمك بوجمعين اخويا حط فعلا. معاك تيبغي يحط معاك النقاط على الحروف. نيشان. راه والله يميزك لك. وكما شفتوا الضيافة انتم شفتوا المتابعين، يعني السي رابحه قالت لك واحد النهار ودي راه ضروري خصنا نعيطوا على رشيده، وكاينه معنا حتى ام حليمة طباخات محبوبه. اييه حتى هي تشوفوها. وهذا هو الطبق، ونتمناو لك التوفيق اخويا إن شاء الله. والاستمرارية في هذه القناة الزوينة ديالك، ودائما ابو جمعه خليك بديك الصورة ديالك. إن شاء الله والله أخويا، العظيم الله الناس يحبوك يسلمك. وبغاوك ابو جمعه بديك الرجولة ديالك. ابو جمعه راه القلب الكبير، راه اللي الله في جيبو يسلمك. عليك ابو جمعه. الله يسلمك هذا اخويا ما كان خويا ابو جمعه، مرحبا. ومرحبا يلا بالجميع. ربحه حطي لنا مرحبا أخويا حسن. ولا لا رشيده مرحبا بك. مرحبا بك الخير الله أخويا. يسلمك، والله العظيم مرحبا راه بك. قلت لك كنحس حنا بكم. خوت وراه انتم خوتي خوتنا. والله العظيم لا شكراً يخطيكم. لك. لولا ما كنتوش عزاز وغاليين والله ما نجي يا بوجمعة، داكشي اللي والله كاين العظيم. أختي راكم رشيدة، الله عزاز يخطيك. وغاليين ورابحه واحد الانسانة اللي هي بسيطة كنحس بها قريبه للشخصية ديالي. داكشي اللي كاين. علاش انا مع لا، لا. رابحه كنحس بها قريبه لشخصيتي انا. شتي والله. هاد الهضرة هادي اللي قلتي دابا، تحياتي لهدى، قالتها لي هدى حق الله، قالت لي راه كنحس بك انت ورشيده بحال الا متقاربين حتى في العقلية. في العقلية داكشي. انا ملي كنحس بشي واحد قريب لي لشخصيتي كنبغيه وكنبغي نتعاشر معاه، يعني انا ما عنديش المتابعين مع البروتوكول ومع الزواق، كنبغي داكشي اللي كاين. نعيش واحد الحياة اللي هي بسيطة عادية، واخا نكون كنربح حتى 100 مليون في الشهر، ماشي غير 40 ولا 20 ولا فعلاً. والله رشيده الاولى كما شفتوها غتبقى ان شاء الله دائما، وان شاء الله على هاد سميتو غنربي حتى وليداتي على هاد إن شاء يعني الله. والله إن شاء الله. العظيم. يلا إيوا هذا ما هذا كان. ما كان. شكرا اختي رشيده على الحضور. العظيم. يلا وحطي لنا باش نعاودوا نهضروا مع انتما باغي ديروا الفيسات جاني الجوع. خص يجي واحد حتى هي ديرها. يلا. يجي شي واحد يكون لا معليش صايت لا، صافي. لا، لا، يلا سير على الله. صح؟ صافي يلا، سيروا. سيري. اجي اجي رشيده، اجي اجي نديرو شي تفا بعد انا بك. سي حسن. السي حسن غادي يكون ان شاء الله وغادي يعمر كرسو وغينوض غدا يهضر فيك. كاع بلاتي حسن عطيو شي كلمة للسي عبدو الفقيه ديالنا، غادي دير لنا القراءة ديال سوق الحد. هو غادي يعمر كرشو وينوض يشرشم فيه. واخا السي عبدو مرحبا. تحياتي للمتابعين الكرام ديال قناة العائلة. كما كتشوفوا هذا المجمع الخير إن شاء الله، معنا الناس ديال محبوبة، الناس يعني ديال المصداقية، والناس اللي المتابعين دائما يعني كيجريو من موراهم كما كنقولوا. فعلا. حيت الحمد لله هذه القناة يعني اللي سطرات يعني واحد اللي دارت يعني واحد المحتوى زوين ويعني وكتبات يعني بزاف يعني ديال الحوايج اللي زوينين، ودارت بزاف ديال الحوايج زوينين، ويعني ودخلت القلوب ديال البيوت ديال المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. يعني الله يخلي هذه المحبة هذه، والله يا ربي يخلي هذا آمين. المجمع هذا، ونخليو الكلمة للسي سي الفقيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك. المتابعين العزاز ديال خويا بوجمعة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي، وفي صحة جيدة وفي أحسن الأحوال والظروف. وشكرا لك بزاف بزاف على هذه العراضة الزوينة. شكرا لك. والكلمة ام حليمة مرحبا بك. مرحبا بك ام حليمة. إلا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله إن شاء يخليك صحيحتك. وكنتمنى ان شاء الله هاد الصدقة اللي درتي الله يقبلها لك إن شاء يا الله. ربي الله آمين. يحفظك ويحفظ لك وليداتك يا ربي يا ويخلي مولانا. لك ان شاء الله والديك. يا ربي امين. رشيد يا ربي ام حليمة. رشيده مرحبا بك. حنان مرحبا بك، وسلمي لنا على الصحراوية ناعمة الصحراوية، كتعجبني بالهضره ديالها. يلا مرحبا بكم. الله يحفظك سي بوجمعة. تحياتي السي حسن. خويا بوجمعه الله يخلف عليك خليفة الصحة والراحة. والله يكثر الطعام، وشكرا على الضيافة. وبعد ما سالينا متابعينا الكرام العشاء، غادي خويا سفيان غادي يعطينا واحد القراءة ان شاء يعني الله. غتكون رائعة وغيكون فيها نوع من الخشوع على المتابعين. ان شاء الله. الاخ سفيان غني عن التعريف بالقراءة وبالتربيه الحسنة وبالاخلاق العالية. فعلا أخويا. نتمنوا له التوفيق ونتمنوا له يعطينا شي قراءة اللي غيخلينا. متخشعين ان شاء الله ربي. ان شاء الله. سي عبد اش كتقول؟ كنشكروا السي بوجمعه والاخت صحاب. رابحه على هذه المأدبه هذه اللي داروا لنا، والله القسم كبروا بينا، تحية ليهم. وغادي نبقاو يعني مع واحد القراءة اللي غادي تكون زوينة مع السي سفيان الفقيه. ان شاء الله، تحياتي، مرحبا بكم. يلا. نشكرك يا سي بوجمعه على هذا العشاء هذا. بالصحة والراحة ام حليمة. الله الله يخلف عليك، الله يخلي لك وليداتك ان شاء الله، ويخلف عليك خليفة الخير ودي السي بوجمعه. الله يحفظك رشيده. انت ورا اخلف عليكم اخويا، ربي يحفظك وشكرا يا على رشيد. هاد الصراحة المأدوبه الزوينة صراحه. الله يسلمك. بركاته. والله يعطي الصحة لاختي رابحه. واش بعدا مزيانه الرفيسه ولا ها؟ قالتها قالوا الله الصحة. كرمتينا يا خويا. بالصحة والراحة. كرمتينا يا خويا، كرمتينا. بالصحة والراحة. يلا. ما كليناها. حنان. الله يخلف على خالتي رابحه وكنشكروها بزاف على هاد الضيافة اللي دارت. مزيانه الرفيسه ولا moyenne؟ ماشي فحال ديال الصحراوه؟ واش فحال ديال صحراوه في شكل. داكشي اللي كاين. الفقيه اجا ربحه. السي بوجمعه مرحبا. غادي نبقى نعاود حتى تعجبهم. قال لك ما عجبتهمش، ما عجبتهمش الرفيسه، ما عجبتهمش. ها هي لجنة التحكيم. اللجنة التحكيميه هذيك. بغيتي جبدنا معاك المشاكل. باش ما نعاودهاش واقيلا ما نبغاهاش. وهي اللي ما كانش جالسة السي حسن من الاول، كون كانت جالسة. الله يعمرها سلعه. الله يحفظك السي حسن، الله يحفظك. ما شاء الله. يلا الفقيه. مرحبا. قال لك باق الدور بوجمعه كيعرض تبلاعو. داكشي اللي كاين اخو حسن. بغينا نقرا حسن. باق الدور بوجمعه numéro واحد. درافه باق الدور والله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نذرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. هذا وخير ما نختم به الكلام، الصلاة والسلام على ملاذ الورى وشفيع الأنام. صلى الله عليه وسلم. الله يرحم الوالدين سيدي، والله يرحم من قراك. ونهار غنبني شي جامع المتابعين غادي يكون خويا سفيان هو الامام. ان شاء الله. الفقيه ان شاء الله رب العالمين. شكرا لي على القراءه، والله يعطيه التوفيق. شكرا السي فقيه. الله يحفظك. الى هنا اخواني اخواتي. السلام عليكم متابعينا. إلى اللقاء. السلام عليكم. الى اللقاء.